السلام عليكم اخواني، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير، صحة وسلامه. واستجابه للنداء اللي يطلق من قبل كثير من الاخوة اصحاب النخوه والغيرة والشهامه باستقبال العوائل المتضررة جراء الزلزال وهذه المحنة اللي مرت على الجميع. استجاب اخويا ادم، كفو منه، وصاحبه ايضا في الشركة، راس شركة ادم للعقار، باستقبال احد العوائل القادمة من محافظة انطاكيا. شقه جاهزة ومجهزه، اثاث، خدمات مفتوحة، يعني كل الخدمات، توفير حتى الملابس، الاكل، كامل الخدمات. جزاه الله خير وبارك الله به. طبعا هو رفض انه اصور الفيديو، قلت له لا والله، تصوير الفيديو لغرض الحث على فعل الخير لا اكثر. هذا اخونا ادم. احنا بالنسبة لهذا الموضوع طبعا اغلب المهاجرين هم اخوتنا السوريين واخوتنا العراقيين هنا اهل الشقق، كلهم ما قصروا، واللي عنده شقه بيع، اللي عنده شقه ايجار، كلهم انطوا شققهم، كلهم تكفلوا فواتيرهم، ما رضوا باي ايجار باي مبلغ، كلها لوجه الله انطوا الشقق مجانا. واحنا ان شاء الله ما دام عندنا مكان نسكن بعالم ما نخلي عالم بشارع. الله يجزيك بالخير اخوي ادم. واحنا حاضرين لخدمتهم، لتسكينهم، لتوفير الخدمات لهم، واللي يطلع بايدنا ان شاء الله ما نقصر. الله يجزيك بالخير. طبعا راح اوافيكم بالفيديو الثاني ان شاء الله بعد قليل باستقبال العائلة ونوديهم على الشقة. بارك الله بكم. هذا الفيديو نزلناه للحث الاخوة الاخر على ان يحذوا حذو اخونا ادم، واسال الله ان يوفقه ويبارك به ويبارك برزقه ويرحم والديكم. ويا كثير الهلا، يا ابو حياكم جيتونا بهالظهريه.